هيدي وصفة التندوري بالفرن مشوية، وصفة ولا أطيب. عملتها مع الرز المبهر ولوناه بالزعفران، وحطينا عليه رشة كزبرة خضراء وبصل كريسبي ومكسرات، وبيتقدم. بتقدروا تعملوا هيدي الوصفة مشوية على الفحم أو مشوية بالفرن، وتتقدم كطبق رئيسي لعزايمكن ومناسباتكن وجمعاتكن أو لغدا العيلة. ما في أطيب منها. بتقدروا تعملوها بالدجاجة كاملة أو بأفخاد الدجاجة، بس اللي بتكون الفخد كامل مع الورك. وصفة كتير طيبة من المطبخ الهندي. أنا عائلتي من عشاق الطبخات الهندية، وعملت على جنبها سلطة خضرة مشكلة مع التفاح والكزبرة الخضراء مع اللبن الروب، كمان من المطبخ الهندي. ودايما بيرافق سفرتي دقوس أبو ديك، وهون طحنت شوية فلفل حار مع الثوم والليمون، يلي بده إياهم تكون شوي سبايسي زيادة. رح نجهز هيدي الوصفة. طبعا الدجاج على ذوقكم الوزن، بس أنا دايما بحب استخدم كيلو 100 كيلو 200 للدجاجة، ولازم ننظفهم كتير كويس، نحطهم بالملح الخشن والخل الأبيض وعصير الليمون والطحين، وبعدين منغسلهم ومننشفهم ومنشيل كل الجلد عنهم. حطيت توم مبروش وزنجبيل مبروش وعصير ليمون، وبندعك أول شي الدجاج بالثوم المهروس أو المبروش مثل ما بدكن، والزنجبيل المبروش الطازة، ومع عصير الليمون. كل دجاجة بدها عصرة ليمونة. بتدعكوها بهيدي الخلطة كتير كويس. بعدين شوفوا كيف عم بعمل فيها شقوق بالسكينة بالإجرين وبالصدر وبالفخذ من الميلتين. بتعملوا شايفين كيف؟ ولازم تشيلوا كل الجلد عنها، ودايما شيلوا هيدا الطرف الثالث بالجانح، لأنه بتكون فيه زفرة الدجاجة، فدايما بنقصه وبنرميه. لاحظوا كيف عم بعمل فيهن شقوق بالسكينة بالفخذ وبالصدر، ولا قطعة جلد بتخلوا عليها بهيدي الطريقة. هلأ جهزت الدجاج، تبلته بالثوم والزنجبيل والليمون وجهزنا. بدنا نبدأ نعمل الخلطة. رح نستخدم علبة لبنة كاملة، أي نوع لبنة معتمد عندكم. معلقة من زيت الخردل لكل دجاجة، أنا حطيت معلقتين لأني عاملة دجاجتين. توم مهروس معلقة طعام، زنجبيل مبروش معلقة طعام، شوي من اللون الأحمر اللي بتستخدم بودرة المطبخ الهندي، عصير حبتين ليمون، معلقتين ونص خل أبيض، ورح نضيف عليهم شوي من فلفل أحمر الكشميري، هيدا اللي بيستخدم بالمطبخ الهندي، الفلفل الكشميري. وحطينا الملح وبهارات الجرام مسلة لكل دجاجة بدكم 3/4 معلقة طعام. هلأ فيكم تحطوا بهارات تندوري، أنا عم بنقلكم الوصفة. وهيدا شوي حلبة باكستاني، دايما بتستخدم بالمطبخ الهندي الحلبة الباكستانية لأنه ريحتها أخف. نطحن هيك معلقة طعام وبنحطها على الخلطة، وما تحطوا لبن روب أبدا، وشوي من زيت النباتي. طبعا الخلطة لازم تكون أجمد من هيك، أنا شوي زودت السوائل فرجعت زودت اللبنة. لازم يكون قوام الخلطة بهيدي الطريقة، ما تكون خفيفة أبدا. هلأ حطيت شوي من بهارات التندوري من أي مطبخ هندي متوفرة عندكم، عشان إذا أنتم بدكم. فإذا حابين تضيفوها، هيدي الإضافة الوحيدة. هيدي تتبيلة الدجاج التندوري على أصولها من المطبخ الهندي. منحط الدجاج ومنتبله كتير كويس، خلوه متبل بالتلاجة قبل 4 5 ساعات، أو من بالليل لتاني يوم، ما بيأثر. وبتربطوا الدجاج بهيدي الطريقة. أنا بحب أربطهم دائما، بس تعملوا شق باللحمة الصدر وبتدخلوا الإجرين فوق بعض. أنا بحب أربطهم أحسن، وبحط دايما ببطن الدجاج حبة بصلة، بتعطي طعم طيب، وكمان بتضل الصدر واقف من جوا الدجاجة ما بتهبط عنا. شايفين كيف بحط فيها بصلة؟ وفيكن تحطوا ورقة غار إذا بدكن، ما في داعي. حطيت ورق زبدة عليه زيت نباتي، وحطيت الدجاج ومندخلهم على الفرن مشغل قبل ربع ساعة من تحت، ومن نخليهم ربع ساعة مكشفين، ما تغطوهن أبدا. بعد ربع ساعة طلعتهم وتبلتهم شوي بهاي التتبيلة، وكمان دخلتهم على الفرن وما غطيتهم أبدا. ما تغطوا الدجاج التندوري ما بيتغطى بالفرن. رجعت طلعتهم بعد شي تقريبا ساعة الا ربع، صاروا عندي قربوا يستووا على الآخر. دهنتهم بهاي الخلطة. بتحطوا ورقة خفيفة، ورقة زبدة، أو بترجعوهم بس ليتحمروا. هلأ بدنا نعمل الرز المبهر. حطيت طنجرة فيها السمنة الهندية الجي، بنحط فيها نجمة ينسون، هيل، حبوب المستردة، قرنفل، بنحط فيها شوية كمون حب، ومنقلبهم كلهم سوا. وهيدا الهيل الهندي الأسود ونجمة اليانسون. حطيت عود قرفة، وحطيت الكاري بتا ورق الكاري، وضفت عليهم بصل، ومنرش ملح ومنقلبهم. الكزبرة خلوها مجروشة، طحنوها بالهون.
حطينا توم وزنجبيل، توم مهروس معلقة أكل، زنجبيل مبروش معلقة أكل، ومنقلبهم. حطيت فلفل أخضر حار إضافته اختياري، ومنصفي الرز ومنقلبه مع البهارات ومع السمنة الهندية والزيت النباتي ومع ورق الكاري. هلأ منزود عليهم ملح ومنحط مي مغلية، وحطيت نص معلقة صغيرة هيل مطحون. المي ارتفاع ربع اصبع عن وش الرز، بس تشوف الرز تشرب هيدي المي. هلأ بتشوفوا كيف بس تشرب خففت النار، وبحط فوطة دايما وبغطيهم بغطا الطناجر. عندي هيدي الأغطية متوفرة، فدايما بحب غطيهم بأغطية الطناجر. بس استوى الرز عندي على الوش، حطيت بودرة زعفران، وراح ضيف من هيدي الصبغة الحمراء الهندية شوي من دوبها مع شوية مي، وبرش عليهم رشة عطرة الرز المتوفرة عندي. ما توفرت خلص الغوها. فحطينا هيدي الألوان وغطيتهم، وهيدا رشة العطرة الرز يلي متوفرة عندي. كل اللي جربوها اعتمدوها كتير طيبة، واستوى عند الرز. بتركه مغطى 5 دقايق وبنبدأ نسكبه. هلأ البهارات وورق الكاري الحب العيدان منشيلون. انا ما بحب اقدمهم مع الرز، ولادي ما بياكلون، فدايما بنقي البهارات. بنشيل هيدا الرز الملون وبنحطه بصينية عجنب وعشان يتحط على وش الرز. فقد ما فيكن شيلوا الرز الملون. وسكبت الرز ما شاء الله كل حبة بحبتها، نثري بشهي. وحطينا الفلفل يلي حطيتهم مع الرز. وهلأ منوزع كل هيدا الرز الملون. شوف الرز عندي كل حبة بحبتها. وهيدا الدجاج التندوري تركته لاستوى بالفرن. بياخد معكم حسب وزن الدجاجة من ساعة لساعة وربع، بكون دايب دوب ومستوي. طبعا بتحطوا سكينة باللحم وبتشوفوا استوى الدجاج. فيكن تقدموه على خبز الشباتي، على خبز البوري، على خبز اللي انتو بتحبوه. وفيكن تقدموه على الرز. عيلتي بتحبه مع الرز كتير، وخاصة هيدا الرز. حطينا كزبرة خضرة، زينا بالمكسرات، وبصل كريسبي. طعم الرز وريحة تتبيلة الدجاج غير شكل. هيدي التتبيلة نقلتها لكم مثل ما تعلمتها من الشيف الهندي. حتى الشيف علمني ما بحطوا بهارات تندوري، خلطة البهارات اللي ضفناها زيادة. بس إذا توفرت عندكم، البعض بحب يحط منها، فيكم تحطوا خلطة البهار التندوري. وأي إضافات تانية لا تحطوا لبن روب. دايما المطبخ الهندي بيعتمد بالتتبيلة كمان على اللبنة، مش دايما بحطوا الروب لكل شي. وزينتهم وحطيناهم على وش الرز وقدمناهم، ريحتهم غير شكل. وقدمنا معهم هيدي السلطة، صورت لكم طريقتها. هيدي من المطبخ الهندي، بس اللي تعلمته كمان مع الشيف الهندي انه بالهند كل منطقة عندهم طبخات خاصة بهيدي المنطقة. يعني ما في شي هيدا ما بينحط او هيدا لا. طبعا دقوس ابو ديك هيدا رفيق الصفرة مع جات الخضرة. طحنت فلفل اخضر حار مع شوية توم وعصرة ليمون وملح، وقدمتهم. يلي بده اياها سبايسي زيادة بحط منهم. ما عملنا دقوس، في عنا دقوس ابو ديك جاهز. بتصوركم الرز، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، نثري، ريحته غير شكل. وعطرة الرز متوفرة عندي، دايما الكل بيطلبها منه بياخدها. فيكن تحطوها على الرز. في ناس عم بتحطها بالسعودية حبايبي على القهوة العربية وعلى كيكات اللي فيها هيل. شوفوا الدجاج دايب دوب منهنه مستوي على الآخر، تتبيلي ولا أطيب. جربوها، وإن شاء الله رح ننزلكم وصفات من المطبخ الهندي كلها متعلميتها على الأصول. شايفين الدجاج كيف؟ وهيدي السلطة ولا أطيب من هيك. اعملوها غدا رئيسي لعيلتكم مع دقوس أبو ديك، يا سلام. وهيدي الفلفل الأخضر الحار إلي ولبنتي كتير منحب الأكل السبايسي. شوفوا الدجاج محمر ودايب. هلأ بدي أعلمكم على هيدي السلطة كتير طيبة. طبعا في ناس ما بتحط الإضافات اللي أنا حطيتها، هيدا كله على ذوقكم. أنا هيك تعلمتها ومعتمدة عنه، فينا نعملها دائما. خيار مبروش، فجل، بندورة، بصل، وجزر، وفليفلة خضرة حلوة. هيدي أول الخضرة يلي راح نحطها. ما في مقادير على ذوقكم. وكزبرة خضرة، وما تستغربوا كتير طيبة معاها. وتفاح أخضر، وما تقشروه بس برشوه. ضفنا الكزبرة على الخضرة، الصلصة، لبن، كمون، شطة مجروشة، وشوية فلفل أسود وملح. ضفت التفاح الأخضر بعد ما برشته بقشره. بنحط عصير ليمون على اللبن، وتوم مهروس. وفيكن تحطوا إذا بدكن شوية زنجبيل ما بيأثر، يكون مبروش طازة. حطينا اللبن، بس زودوا اللبن. كانت عندي كمية اللبن قليلة بس زودوها.
وبنخلطهم وبتقدموهم بتزينوهم برشة كزبرة خضراء، وكل ما كانت باردة بالتلاجة كل ما كانت أطيب. جربوا إضافة الفجل والكزبرة والتفاح ولا أطيب من هيك.